اهلا ومرحبا بيكم في حلقه جديده من حلقات معانا مفيش شخير. وحلقه النهارده هنتكلم فيها على الشخير والرضع. ايه ده؟ هو الرضع كمان ممكن يشخره؟ الاول هو الرضيع بنعتبره من سن كام؟ الرضيع من سن يوم لسن سنه، اللي هو اول سن سنه ونص، هو ده فتره الرضاعه واللي بنسميها الرضيع. طب هل الرضيع الصغير او الطفل الصغير خالص هل ممكن يشخر؟ ده احنا 99% من الاطفال الصغيرين اللي هم في السن الرضع فعلا بيحصل صوت عالي اثناء النوم. كل الامهات تيجي تقول لي طفلي من يوم ما اتولد لغايه النهارده وهو عندي سنه هو بيشخر. طب علاجه ايه؟ اول سؤال بساله لها هل الولد بيخنفر؟ هل الولد فيه رشح في مناخيره؟ هل الولد بيسخن؟ هل الولد بيعطس؟ هل الولد عنده مشاكل في الحلق على طول بسخونيه؟ تقول لي ابدا، كل حاجه فيه طبيعيه، ولكن من يوم ما اتولد وهو بيطلع صوت. اعمل ايه؟ ده انا رحت لفلان وقال لي اديله نقط انف، رحت لفلان قال لي اديله ميه بحر، رحت لفلان قال لي اديله بخاخه في مناخيره، واديله ادويه، واديله حساسيه، واديله كورتيزون، ومفيش فايده. هل فعلا الطفل بيتحسن بعد كل الحاجات دي؟ للاسف الطفل ما بيتحسنش. هو السؤال ليه؟ وهي دي النقطه المهمه. ليه بقى؟ عشان الطفل في اول فتره في عمره لغايه 6 اشهر اولا ما بقاش فيه عنده اي لحميات اتكونت، لكن الطفل الصغير في اول مراحل عمره بتبقى كل حاجه فيه ضيقه، حتى مجرى التنفس من الانف لغايه الحلق ضيق، بقه ضيق طبعا، وده شيء طبيعي مش شيء غير طبيعي. طب هو السؤال، هل الضيق مشكله؟ ابدا. ليه؟ لان الضيق دخول وخروج الهواء فيه هو اللي بيعمل صوت وهو اللي بيطلع صوت. عشان كده بقول الطفل في اول سنه لو ما عندوش مشاكل في مناخيره، لو ما عندوش رشح وكل الكلام اللي انا قلته ومع هذا بيطلع صوت، اوعى تقلقي، اوعى تديله علاج، اوعى تديله نقط، اوعى تديله بخاخات، اوعى تديله حاجه للحساسيه، اوعى تديله اي حاجه. الولد بقى عند سن 9 اشهر 10 اشهر بعد ما بيعدي سنه الامور بتتحسن وبيرجع بيبقى كويس، ولا يقول لك لحميه ولا يقول لك اديله كورتيزون ولا الكلام ده خالص. عشان كده احنا بنقول الكشف عند الاطفال من سن يوم لسن سنه بمشاكلهم، مشاكل كتير جدا، مهم جدا ان يكون عند طبيب متخصص اللي هو طبيب الانف والاذن والحنجره. مع تمنياتي بالصحه والعافيه، دكتور هشام ابراهيم.